انت معايا لاباس؟ لاباس سمية. الحمد لله. والله الحمد لله يعيشك. انا عندي سمانة ماني طلعت معاكم في ال guest. وبعتولي وحيد ياسر، mais تعرفت على واحد وظهر من ولايتي بعد، وظهر عايش في قطر. وحكى مع دارنا. ما عنديش مدة من اللي عرفته يا ربي 3 ايام ولا 4 ايام، يعني ما طول، يعني قال لي حاب نحكي طول مع داركم طول، يعني ما بقاش نحكي معك انتي. ما شاء الله. وحكى مع بابا وكلش ومع دارنا، وحكيت مع دارهم وعجب لي الوالد تاعو وامه، وقال لي بربي، قال لي بربي ان شاء الله يعني يعيشك تاتا ليندا، ربي يخليك. امين. ايوا شو قال لك؟ قال لي ان شاء الله يعني الشهر الجاي يهود فيه بربي ان شاء الله، يعني نعملوا حاجة خفيفة هكا ورا يعني ورا العيد الكبير ان شاء الله، يعني نعملوا فاتحة وخطبه، يعني كلش مع بعضها. ألف مبروك. يبارك فيك يعيشك هو في قطر وانت من البلاد الجزائر صح؟ ايه انا من الجزائر، من عنابه انا، وهو ولد ولايتي بعد من عنابه هو. من عنابه وعايش في قطر. ايه. الله يسعد قلبك. شفتي يعيشك المكتوب هذا الرجال، هادو الناس الصادقين، عرف عليها صح والله، وهضر مع والديها direct. هاد الناس اللي نيتهم بصح باغيين يتزوجوا. ايه ربي يحفظك تاتا ليندا، وربي يخلي لك ولادك ان شاء الله. امين. والله ديما ندعي لك، شتي ديما ندعي لك ان شاء الله. يا هذا ما كان ليا ولوليداتي، والله يسعد قلبكم، وانا غير سبه وديتو غير مكتوبكم. ان شاء الله يعيشك تاتا ليندا، ان شاء الله ان شاء الله نهار خطبتي وفات فتحه تاعي نبعث لك كلش ان شاء الله، les vidéos les photos. ربي يحفظك هكا باش ربي يحفظك، نعطوهم امل ويعرفوا بلي كاينه منها و ça existe. ان شاء الله لعقوبة لكل واحد ان شاء الله، متمني الخير يا ربي ان شاء الله يا ربي. امين يا رب العالمين. شكرا، بارك الله فيك. اطلع guest ولا commentaire ولا كيفاش صرات؟ لا بعت لي هو ما طلعش، هو بعتوا لي قداه من واحد، طلع معايا واحد guest من وهران ومن بعد ما تفهمناش، انا طلعت guest انا، ومن بعد بعتوا لي قداه من واحد وما يعني ما تفهمناش، ومن بعد هو بعت لي l'abonné وحكينا مع بعضنا كلش، ومن بعد directement قال لي نحكي مع والديك، وانا حكيت مع والديه يعني. شوفوا المكتوب كي داير، ça fait plaisir، والرجال اللي يجوا بصح باغيين يتزوجوا ça fait grand plaisir. نسرين فرحتك من قلبي، الله ان شاء الله زواجك ربي يحفظك، والله يعمر دارك، وسلمي لي ان شاء الله. ليندا بالبركة عليك ونعم الرجال ان شاء الله. ان شاء الله نحكيو معاك مرة جاية ان شاء الله، هو وسي يحكي معاك ان شاء الله تاتا ليندا. ان شاء الله باذن الله. الله يسعد قلبكم ان شاء الله. هاي في لامان تاتا ليندا، ربي يعيشك. شكرا بالبركة عليكم. صح يعيشك. شكرا شكرا حبيبي، شكرا شكرا.